بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله عز وجل: وكذلك جعلناكم أمة وسطا، أي خيارا عدولا. وجاء في صحيح البخاري من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال عند هذه الآية: والوسط العدل. ويدل على أن الوسط الخيار العدول قوله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس. وذلك معروف في كلام أهل اللغة وكلام العرب، ومنه قول زهير: هم وسط يرضى الأنام بحكمهم إذا نزلت إحدى الليالي بمعظم. ومنه قول الراجز: لا تذهبن في الأمور مفرطا، لا تسألن إن سألت شطط، وكن من الناس جميعا وسطا. ولما كان الوسط جانبا للإفراط والتفريط كان محمودا في كل الأمور. والله سبحانه وتعالى يقول: يا الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم لا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ويقول الله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. والآيات الآن في العدل والإحسان الناهي عن ضدهما كثيرة لا تخفى عنكم. وبالجملة ما أمر الله عز وجل بشيء إلا كان بين خلقين ذنين، بين تفريط وإفراط. يقول الله تعالى: وإذا قلتم فاعدلوا. وهذا الأمر بالعدل نهي لمن حكم بحكم أن يحكم بغير ما اقترف المحكوم عليه بقول أو فعل. والعدل أن يقول الإنسان فيما هو محقق في الناس أو في المسائل، وألا يحمل غير محتمله هذا الأمر. وهذا امتثالا لقوله تعالى: وإذا قلتم فاعدلوا. ثم اعلموا رحمنا الله وإياكم أن من أعظم ما يكون من الداء في هذا الأمر والخطر في مخالفة العدل والوسطية هو الوقوع في الغلو في الدين، فإنه داء خطير وشره مستطير. داء الغلو والتطرف في الدين أمر جلل وخطير، وما من فتنة تحصل أو حصلت إلا وتجد للغلو فيها نصيبا كبيرا. ولبيان الغلو وخطره لا بد أن نعرف أولا ما معنى الغلو في الدين، إذ الحكم على الشيء فرع عن تصوره. وكثير من الناس يطلق هذه الكلمة كلمة الغلو من غير أن يعرف ضابطها، وعدم معرفة ذلك يوقع كثيرا من الناس إما بعدم إطلاق الغلو على من يستحقه، أو
أن يجره ذلك في إطلاق الغلو على من لا يستحقه، وهذا مخالف للوسطية أدل المأمور بهما في نصوص الكتاب والسنة. والغلو في الدين هو مجاوزة الحد والقدر المشروع إلى ما ليس بمشروع في القول أو العمل. والقول شامل لقول اللسان وقول القلب وهو اعتقاده، والعمل شامل لعمل القلوب، وهكذا أيضا عمل الأبدان. وكل هذه الأمور الأربع إما يقع فيها الغلو، فيقع في أقوال اللسان، ويقع في اعتقادات الناس، ويقع أيضا في أعمال قلوبهم وفي أعمال جوارحهم. والغلاة جمع غال، المتعصب الخارج عن الحد في الغلو. والله عز وجل حذرنا من هذا الداء، حذرنا من الغلو بغير آية من كتابه، فقال الله عز وجل: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. وقال الله عز وجل أيضا: قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. فالغلو عباد الله أصل من أصول الفتن، وهو من أعظم أسباب المروق عن السنة والجماعة إلى البدعة والشناعة، وربما جر أناسا كثيرين إلى المروق عن الإسلام. ولشيخ الإسلام رحمه الله كلام في نحو ذلك، بين فيه أن المنتسب إلى الإسلام أو السنة قد يمرق أيضا من الإسلام والسنة، حتى يدعي السنة من ليس من أهلها، بل قد مرق منها فيدعي ذلك، وذلك بأسباب منها الغلو الذي ذمه الله تعالى في كتابه، وهكذا ذمه النبي صلى الله عليه وسلم وأمه من الصحابة فمن بعده. وقد فتن بهذا الداء كثير من الخلق، ولا ينجي من ذلك ولا ينجو من ذلك إلا من تشبث بالعلم وتمسك بالعلم النافع، وكان ذا حرص على إيمانه وقوة إيمانه، بأن يكون ذا إيمان وقوة على محاربة هذا الغلو بلزوم الوسطية، كما قال نحو ذلك الإمام ابن القيم رحمه الله. ومما جاء في السنة من ذلك ما أخرجه الإمام النسائي رحمه الله وغيره من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وإياكم والغلو في الدين فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم أمته أن يرفعوه فوق منزلته التي جعلها الله فيها. روى الإمام البخاري رحمه الله في الصحيح من حديث عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، فإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. وهذا من النبي صلى الله عليه وسلم حسم في هذه الفتنة. فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم أشرف الخلق وأقربهم إلى الله عز وجل منزلة ينهى عن الغلو فيه، فدونه من باب أولى. وقد حذرنا نبي الله صلى الله عليه وسلم من هذا الداء أيما تحذير، لما علم من خطورته على الأمة الإسلامية، وأن الغلو والتطرف في الدين سبب هلاك الأمم الماضية، بل أيضا هو سبب هلاك كل من وقع فيه إن لم يتداركه الله عز وجل.
بالتمسك بالسنة، التمسك بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم وما كان عليه السلف، فهذا هو سبيل النجاة من الغلو ومن كل بدعة ومن كل ضلالة. وقد أخرج الإمام مسلم رحمه الله في صحيحه من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: هلك المتنطعون، قالها ثلاثا عليه الصلاة والسلام. ومعنى المتنطع أو المتنطعون أي المغالون المجاوزون الحد في أقوالهم وأفعالهم، فالتنطع باب من أبواب الغلو، وكل من انتهج هذا الطريق فمصيره الانهيار والانقطاع مصداقا لهذا الحديث. فترى الغارقين في وحل الغلو يتساقطون الواحد تلو الآخر، لا يستيقظون ولا يعتبرون إلا أن يشاء الله تداركهم بأن يتمسكوا بالكتاب والسنة ومنهج السلف ويتركوا هذه السبل الغوية. وهذا الحديث علم من أعلام النبوة، ولذلك كما قال بعض شراح البخاري: قد رأينا ورأى الناس قبلنا أن كل متنطع في الدين ينقطع، مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم: هلك المتنطعون. وهذا هو حال كثير من المتنكبين عن الصراط المستقيم، كأمثال جماعات التكفير كجماعة الجهيمان الذين سفكوا الدماء في الحرم المكي، وهكذا جماعة التكفير والهجرة في مصر، وهكذا أيضا جماعة مروان في سوريا، وجماعة التكفير في الجزائر، وتنظيم القاعدة وغيرهم ممن سلك مسلكهم كالقطبية والسرورية وغيرهم ممن سلك هذا المسلك، وقد حازوا من الغلو نصيبا وفيرا. وجنى أصحاب هذا الفكر البطال جناية عظيمة على الإسلام وأهله، وخالفوا بذلك وسطية الإسلام التي حث الله عز وجل عليها، وخالفوا ما كان عليه سيد الأنام، وخالفوا منهج السلف الصالح الكرام رضوان الله عليهم، المتكتب في قوله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، وقوله تعالى: أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. فتجارت في أصحاب هذا الفكر البطال بدعهم حتى آل بهم الأمر إلى تكفير المسلمين بغير دليل مبين، وإلى استحلال دمائهم ورفع السيف عليهم. وصدق فيهم قول النبي صلى الله عليه وسلم: يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. والحديث متفق عليه. وجاء أيضا عن أبي قلابة رحمه الله من أئمة السلف عند الدارمي بإسناد صحيح أنه قال: ما ابتدع قوم بدعة إلا استحل السيف. وهكذا جاء عند اللالكائي عن سلام بن أبي مطيع قال: وكان أيوب يسمي أهل الأهواء كلهم خوارج، ويقول إن الخوارج اختلفوا في الاسم واجتمعوا على السيف. وهذا رأيناه جميعا بأعيننا مما حدث من الفتن في هذا الزمن وفي هذا الوقت، من فتنة الخروج على الحكام. وكثيرا من هؤلاء أي من أهل البدع ممن كان يتستر ربما تحت اسم السنة أو غير ذلك من الدعاوى التي ظاهرها الرحمة وباطنها العذاب. تجد كثيرا من أهل البدع ممن كان الناس يحسن الظن بهم صاروا في هذه الفتن واستغلوا هذه المواقف،
كان لهم نصيب كبير في إشعال هذه الفتن. فلا تأنسن من مبتدئ أن يكون من أهل السكينة، فأهل البدع على اختلاف مشاربهم كلهم راجعون إلى ذلك، أي إلى الفتنة والتأجيج. وقد أصبح الغلو في إصدار أحكام التكفير داء فتاكا يهدد الأمة وأمنها ويجر النكبات والويلات، حيث تنتهك أنفس وأعراض وأموال باسم الإسلام، بل وتحت غطاء السلفية. والإسلام والسلفية، السلفية التي هي منهج السلف من الصحابة وتبعهم بإحسان، أبعد ما يكون من ذلك. أهل السنة حقا أبعد الناس من ذلك، وأشد حربا للغلو والتطرف وللتسرع في التكفير أو الغلو فيه. فهم أي أهل السنة أشد حربا لهذه البدعة الهدامة للبلاد والعباد والدين، فديننا دين عدل ووسطية وسماحة. والأصل أن دماء المسلمين وأموالهم وأعراضهم محرمة من بعضهم على بعض. جاء في البخاري من حديث أبي بكر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما خطبهم في حجة الوداع، قال عليه الصلاة والسلام: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا وفي شهركم هذا. وقال صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه، فلا تحلوا إلا بإذن الله ورسوله، بدليل من الكتاب والسنة، لا بالأهواء وما تمليه الشبهات الفاسدة. أخرج الشيخان من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن رسول الله إلا بإحدى ثلاث: السيد باللسان، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. وقد بين أهل العلم صفات الخوارج وجلوا الأمر، وقبل ذلك جل نبينا صلى الله عليه وسلم وهكذا السلف الصالح رضوان الله عليهم أمرهم وصفاتهم حتى يتبين سبيل المجرمين. يقول الله عز وجل: وبذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. ومذهب أولئك الخوارج يتكون من ثلاثة أشياء: أولا تكفير المسلمين، ثانيا الخروج عن طاعة ولي الأمر المسلم، ثالثا استباحة دماء المسلمين. هذا مذهب الخوارج. ونعم، حتى لو اعتقد بقلبه ولم يتكلم، لو اعتقد الإنسان بقلبه هذه العقيدة ولم يتكلم أي يدعو إلى هذا الفكر ولا عمل به شيئا، صار خارجيا في عقيدته ورأيه الذي لم يصرح به، كما ذكر ذلك العلامة الفوزان حفظه الله. لأنه كما سبق الغلو ليس هو فقط من أعمال الجوارح، بل الغلو يكون في الاعتقاد ويكون أيضا في القول ويكون في العمل. فيكون من الناس من هو خارجي إذا خرج بالسيف، ويكون أيضا خارجيا إذا دعا إليه بالقول، ويكون أيضا خارجي وإن لم يبدأ بالقول والعمل إذا اعتقد ذلك. فالخروج كما أنه يكون بالفعل فإنه يكون أيضا بالقول ويكون أيضا بالاعتقاد. والدعاة إلى الخروج بالقول هذا من أخبث وأخطر مظاهر الخروج. فتجد الكثير من الناس يدعون إلى الخروج بأقوالهم، بل ربما تجد في الصحف من الناس من يؤلب الناس على حكامهم بأقوالهم وبمقالاتهم التهييشية، وهذا من الخروج مما يدخل تحت هذا الباب الوخيم. وتجد كثيرا أيضا ممن نعم
يدعو إلى هذا الفكر البطال تحت دعاوى ربما تختلف ألفاظها لكن تتفق معانيها، والعبرة بالحقائق لا بالمسميات. وفي بيان ذلك وأن الدعوة إلى الخروج بالقول أكثر منه من الفعل، يقول الإمام عبد الله بن محمد الضعيف من أئمة السلف قال رحمه الله: قعدوا الخوارج هم أخبث الخوارج، كما روى ذلك الإمام أبو داود في مسائل الإمام أحمد. فلذلك وجب على المسلمين من الحكام والمحكومين الحذر كل الحذر من الدعاة على اختلاف أصنافهم إلى هذا الفكر البطال، وليس وأن ينتبهوا إلى أن الدعوة إلى هذا الخروج أخطر من فعله، بل إن الواقعين في هذا المذهب بأفعالهم ما جرهم ذلك بغالب الأمر إلا بدعوة غيرهم ممن نعم هو من قاعد هذا الفكر. ثم إن مما يجب بيانه في هذا المقام مسلك أولئك المتساقطين في هذا الفكر البطال. فهناك عدة نقاط كثيرة لا بد من بيانها حتى يتبين للناس مسلك أولئك. نذكر من أهمها عدة نقاط، منها أن أصحاب هذا الفكر البطال يلبسون على الدهماء من الناس لأن ما هم عليه هو الدين الحق، ومن المعلوم أن صفة التلبيس مهنة أهل الكتاب من اليهود والنصارى ومن تشبه بهم. يقول الله عز وجل: يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. لكن علم من صنيع أهل الباطل أنه لا ينفق باطلهم في الوجود إلا بشوب من الحق. فنعم لا تغرنك أيها المسلم دعاوى أولئك أو ما هم عليه ربما من التظاهر بالتمسك بالدين. وقد كان مما هو معلوم من حال الخوارج الأول كثرة الصلاة وكثرة قراءة القرآن، ومع ذلك لا يكون هذا دليلا على أنهم على الحق. ولذلك جاء عن الإمام الليث أنه قال: لو رأيت الإنسان يمشي على الماء ما كان ذلك دليلا على أنه على الحق حتى ترى اتباعه للسنة. قال الإمام الشافعي رحمه الله: قصر الليث، بل لو مشى على الماء وطار على الهواء لم نقبل منه شيئا حتى نعم يكون قوله وفعله موافقا بالكتاب والسنة، أو كما قال رحمه الله. ذلك أيضا من مسالك أولئك أنهم يتبعون المتشابه من النصوص ويتركون محكم الآيات والأحاديث المبطلة لبدعهم، مصداقا لقوله تعالى: فأما الذين في قلوبهم زيغ يتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا رأيت الذين يتبعون ما تشابه منه فأولئك الذين سمى الله فاحذروهم، كما جاء في حديث عائشة في الصحيحين. أيضا من مسالك هؤلاء بترهم لنصوص أهل العلم وتحريفهم وتلفيقهم لنصوص أهل العلم المتبعين أهل الهدى، يحرفون ويبطرون نصوصهم ويلفقون كلامهم أو يلفقون كلاما ينسبونه إليهم حتى يروج معتقدهم بين الناس. وقد نبه على ذلك أهل العلم، وكان هذا من مسالك الرافضة والباطنية والإسماعيلية وغيرهم، أنهم توصلوا
بهذا المسلك إلى ترويج باطلهم وتأويلاتهم حين أضافوها إلى أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، أما علموا أن المسلمين متفقين على محبة وتعظيم أهل البيت، فتجدهم يدعون إلى محبة أهل البيت وإلى تعظيم أهل البيت، وتحت هذا الستار يروجون مذاهبهم الباطلة وينفقون باطلهم بنسبة هذا الأمر إلى أهل البيت. فتجد عند الرافضة الإمامية ومن أشد من انتسب إليهم في هذا الوقت الحوثيون الذين هم في اليمن، والذين هم أهل بغي، ومن أعظم من يتصف بصفة الخروج في هذا الوقت. ولذلك تجد الرافضة هم الذين أنجزوا الفتن، فتنة سفك الدماء بين المسلمين في هذا العصر، بل وهم عكاز اليهود والنصارى كما قال الشيخ في كل وقت وزمن. فتجد أن الشيعة الرافضة يصرحون بأنهم لولاهم ومساعدتهم لما استولى أهل الكفر على العراق ولا على أفغانستان ولا على سوريا ولا على لبنان ولا على فلسطين ولا غيره. فأينما تجد الكفار قد تمكنوا من بلد من بلاد المسلمين، وخاصة في مناطق الشرقية من الجزيرة وبلاد الشام، تجد أن عكاز أهل الكفر للتسلط على المسلمين هم الرافضة والشيعة، والواقع خير دليل على ذلك. فهم أبغضوا، فعندهم أن أبغض الناس هم أهل السنة، ولذلك تجدهم يبغضون أهل السنة أشد من بغضهم لغيرهم، سواء من المنتسبين إلى مذهب مالك أو المنتسبين إلى مذهب الشافعي أو المنتسبين إلى مذهب أحمد أو المنتسبين إلى مذهب أبي حنيفة. كل هؤلاء ممن يتبع الكتاب والسنة هو عند الرافضة والشيعة الغلاة هو عندهم كافر وحلال الدم، وخاصة إذا كان هذا المسلم من الدعاة إلى السنة ومن الدعاة إلى التمسك بالكتاب والسنة ومن السلف، فهؤلاء أشد بأسا عليهم فأخطر عليهم. فلذلك ويكشفون ويهتكون أستارهم بالعلم وبحجج الكتاب والسنة، فلذلك سلطوا بغيهم عليهم. وما يحصل في دماج دار الحديث، دار الكتاب والسنة في دماج، الدار التي يعلم فيها كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، واعتداء الحوثيين عليهم، حتى أنواع الاعتداءات والانتهاكات لحقوق المسلم والاعتداءات لحقوق الإنسان والانتهاكات للكتاب والسنة، لنصوص الكتاب والسنة، بل وللقوانين الدولية، كل ذلك خرقوه ولا تجدهم يلقون له أي بال. فهم أشد من جميع أصناف الخوارج، فلا تجدهم كما سبق يلقون بالا إلى نصوص الكتاب والسنة في الحفاظ على حرمة المسلم وعصمة دمه وماله وعرضه، ولا كذلك يرقبون أو يلتفتون إلى القوانين الدولية التي تراعي كذلك في جملتها حرمة المسلم، وخاصة الأطفال والنساء والشيوخ. تجد أولئك الحوثيين إلى حد الآن على ما يفوق 80 يوما وهم يحاولون أهل السنة في تلك القرية ويمطرونهم بوابل من أشد أنواع الأسلحة الفتاكة، بل ومنها المحرم دوليا، ومع ذلك يمنعون عليهم الغذاء
دخول الغذاء ودخول الدواء، مما يسبب موت جريحهم، وهكذا موت طفلهم وشيخهم وكثير من النساء، مما ينذر إلى كارثة عظمى. أسأل الله أن يلطف بأهل السنة هناك. فنعم، كل ذلك دليل على هذا الأمر، فأن الخوارج من أشد الناس أو من أشد الطوائف المنحرفة، نعم، على الإسلام والمسلمين. ومن أشد الخوارج كما سبق الشيعة الرافضة. كذلك من صفات أولئك ومن مسالكهم عدم أخذهم بفهم السلف الصالح، فهذه نقطة فارقة مبينة لأولئك بضلال أولئك الخوارج المتطرفين الغلاة. فتجدهم ينزلون نصوص الكتاب والسنة على أعيان الحكام المسلمين وغيرهم وعلى من ولاهم، من غير رجوع إلى فهم السلف بهذه الآيات وإلى تفصيلهم لما يجب التفصيل فيه، والنظر في أسباب النزول والورود. ولذلك يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: الغفلة عن أسباب التنزيل تؤدي إلى الخروج عن المقصود بالآيات. فليس كل أحد يأتي ويستدل بنصوص الكتاب والسنة وينزلها على الأعيان، بل لا بد من مراعاة ما سبق، من مراعاة الرجوع إلى فهم السلف والنظر في تفصيلهم والنظر في أسباب النزول والورود. وقد جاء في السنة ما يوضح ذلك، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم في الخوارج: يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم يمرقون منه كما يمرقون السهم من الرمية. أخرجه مسلم من حديث جابر. والشاهد من هذا الحديث قول النبي صلى الله عليه وسلم: يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم. معنى قوله صلى الله عليه وسلم لا يجاوز حناجرهم معناه أنه لا تفقهه قلوبهم ولا ينتفعون بما تلوا منه، ولا لهم حظ سوى تلاوة الفم والحنجر والحلق، إذ بهما تقطيع الحروف، كما ذكر ذلك القاضي رحمه الله فيما نقله عنه النووي في شرحه. وقد نبه على هذا الصحابة رضوان الله عليهم على هذا المسلك. ومن ذلك ما روى ابن وهب عن بكير أنه سأل نافعا: كيف كان رأي ابن عمر رضي الله عنهما في الحرورية أي الخوارج؟ قال: يراهم شرار الخلق، شرار خلق الله. وقال: إنهم انطلقوا إلى آيات نزلت في الكفار فاجعلوها على المؤمنين. ننتبه إلى هذا القول العظيم من هذا الإمام الصحابي الجليل. قال في صفة الخوارج: إنهم انطلقوا إلى آيات نزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين. فهذا من أبرز صفات أولئك، أنهم ينزلون الآيات على المؤمنين من غير مراعاة لما سبق من النظر في النزول وفهم السلف وغير ذلك. فينزلون الآيات التي نزلت في الكفار من غير ضوابط فيجعلونها على المؤمنين. ولا يخفى أن مما احتجت به الخوارج في ثورتهم على علي رضي الله عنه وتكفيرهم إياه قصة التحكيم، فاحتجوا لرده أي لرد التحكيم بقوله تعالى: لا حكم إلا لله، وبقوله تعالى: إن الحكم إلا لله. وكان كانت أول كلمة خرجوا بها على علي رضي الله عنه قولهم: لا حكم إلا لله، انتزعوها من القرآن وحملوها على غير محملها، كما ذكر ذلك الحافظ ابن حجر رحمه الله وغيره. فتجد الخوارج يحتجون أيضا بقوله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وفي الآية الأخرى: فأولئك هم الظالمون. وفي الآية الأخرى: فأولئك هم الفاسقون. يحتجون بذلك على تكفيرهم الحكام المسلمين مطلقا بسبب تحكيم القوانين دون الرجوع إلى فهم السلف رضي الله عنهم
الذين بينوا أن هذه الآيات ليست على إطلاقها، وأن ثمة تفصيلا سلفيا بينه الصحابة وأئمة التابعين. فقد قال ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: ومن لم يحكم أنزل الله فأولئك هم الكافرون، قال: ليس بالكفر الذي يذهبون إليه. وقال أيضا: هو به كفر وليس كمن كفر بالله وملائكته وكتبه ورسله. وقال أيضا: كفر لا ينقل عن الملة. وجاء أيضا عن عطاء أنه قال: كفر دون كفر، وظلم دون ظلم، وفسق دون فسق. جاءت هذه الآثار عند ابن جرير الطبري في تفسيره وعند غيره بأسانيد صحيحة. ويوضح ذلك ما خرجه ابن وهب فيما سبق عند أن قال ابن عمر رضي الله عنه: إنهم انطلقوا إلى آيات أنزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين. سر بذلك سعيد بن جبير من أئمة التابعين، سر بهذا الكلام فقال، أي مصداقا لقول ابن عمر رضي الله عنه الذي سبق، قال سعيد بن جبير مبينا بعض مسالك الحرورية الخوارج، قال رحمه الله: مما يتبع الحرورية من المتشابه قوله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، ويقرنون معها ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، فيجعلون الكفر المذكور في تلك الآية هو الكفر المذكور في هذه الآية. قال سعيد بن جبير: فإذا رأوا الإمام يحكم بغير الحق قالوا قد كفر، ومن كفر عدل بربه، ومن عدل بربه فقد أشرك، فهذه الأمة مشركون. انظر إلى فهم هذا الفهم الثاقب من هذا الإمام. هذا الإمام وهذا الكلام من الإمام الذي يغفل عنه أو يغفل عن مثل هذا الكلام وعن مثل هذا الفهم السلفي كثير من الناس. فيقول هذا الإمام بأن الخوارج الحرورية إذا رأوا الإمام يحكم بغير الحق، وهذا اللفظ يحكم بغير الحق يدخل فيه الحكم بالقوانين الوضعية لأنها حكم بغير الحق. فذكر من صفات الخوارج أنهم إذا رأوا الإمام يحكم بغير الحق قالوا قد كفر، ثم بعد ذلك ينزلون عليه أحكام الكافرين ويقولون من كفر عدل بربه، ومن عدل بربه فقد أشرك، فهذه الأمة مشركون. قال الإمام سعيد بن جبير: فيخرجون أي الحرورية فيقتلون ما رأيت لأنهم يتأولون هذه الآية. فنعم هذا نصر عظيم من هذا الإمام، نعم ذكره الإمام الشاطبي رحمه الله، وهكذا أيضا ثبت عنه بإسناد صحيح. نعم. وكذلك مما يذكر من مسالك أولئك انحراف مصادرهم ومراجعهم. فهؤلاء الغلاة الخوارج تجد عمدتهم ورؤوسهم أناسا إما مشبوهون قد تكلم أهل العلم في منهجهم، أو أناسا جهلة لم يعرفوا بالجلوس عند أهل العلم وأخذ المعتقد الصحيح عنهم، بل إن منهم من يعتمد أقوالا لا يعلم قائلها. وهذه ميزة تبين بعدهم عن الكتاب والسنة ومنهج السلف الصالح. إذ القاعدة في ديننا الإسلامي الصافي ألا يؤخذ العلم والدين عن كل من هب ودرج، فإنما يؤخذ عن أهله الذين عرفوا بأخذ العلم عن العلماء الناصحين وكانوا ذوي استقامة وسنة. قال الإمام ابن سيرين رحمه الله فيما ثبت عنه في مقدمة مسلم: إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. فالواجب على المؤمن أن يكون كيسا فطنا، فلا يتسرع بقبول الأقوال يتسرع بقبول كل الأقوال التي يسمعها، وينخدع بالدعايات المزوقة المغلفة بشيء من المحسنات حتى يصبر غورها ويخبر ما بداخلها ويعرف قائلها ومدى موافقة الشرع لها. وما حدث في الفتنة التي حصلت في الجزائر إلا مثال على ذلك، فتجد رؤوس الفتنة المؤججين لها من أمثال علي بن الحاج وأمثال
وأمثال هذا عباس وغيرهم ممن دعوا الناس إلى هذا الفكر البطال وأجلوا الفتن، وكان من أكثر الناس سببا في وقوع ما وقع. كل ذلك هذا الذي حصل هو بسبب هذا الأمر الذي حصل، وهو الوثوق في غير من ليس أهلا لأن يتصدر لدعوة الناس ولقيادة الناس، وكذلك الانخداع بالدعايات المزوقة دون سبر غورها والرجوع إلى الكتاب والسنة لمعرفة مدى موافقة الشرع لها. فكثير من الناس يغتر بمن رفع صوته وحسن صوته وأكثر من الاستدلال بالقرآن والسنة وغير ذلك من فصاحة وغير ذلك، فربما اغتر بحال هؤلاء. وهكذا أيضا بما يكون في كلامهم من الحماس واستغلال عاطفة الناس، فتجد الناس أو كثير من الناس ممن يفرط في هذا الجانب في هذا الأصل العظيم، وهو الرجوع إلى أهل العلم والهدى الذين أخذوا العلم عن أهله والذين عرفت استقامتهم اتباعهم للكتاب والسنة. فبسبب تفريط الناس في هذا الأصل واتباعهم لمن ليس أهلا لأن يتبع حصل ما حصل من تلك الفتنة. ومما ينبغي التنبيه عليه أيضا أنه يجب أن يعلم أن مفهوم التطرف والغلو قد أصبح عند بعض الناس أو ربما كثير من الناس فهما معكوسا، فتجد الكثير من الناس يلمزون المتمسكين بالكتاب والسنة وما كان عليه سلف الأمة من الصحابة رضي الله عنهم ومن تبعهم بإحسان، يلمزون يرمونهم بالغلو والتطرف، حتى أصبحوا يعيبونهم على اتباعهم للنبي صلى الله عليه وسلم في أمره ونهيه وفي هيئته ولباسه، فيصورونهم للناس غلاة جفاة لا يعرفون من الدين غير القشور كما يدعون، وليس في الدين قشور، ويقولون هؤلاء متشددون ومتطرفون. فهذا أمر عظيم، وقد أمرنا بسلوك العدل والوسطية فلا إفراط ولا تفريط. فكما أن عدم إطلاق الغلو والتطرف في الدين على من يستحقه من أولئك الخوارج من الخطأ، فكذلك أيضا إطلاق هذا اللفظ أي لفظ الغلو والتطرف على دعاة الكتاب والسنة الذين هم بعيدين كل البعد عن هذا الفكر البطال، أن إطلاق الغلو عليهم أيضا مما يضر نعم العباد والبلاد، لأن في ذلك تنفيرا للناس عنهم، وهم نعم الدعاة إلى الكتاب والسنة، وهم الذين يبينون للناس ويبصرونهم بمسالك أهل الباطل ويحذرونهم من الوقوع في مغبة الغلو وغيره. فتشويعهم عند الناس يؤدي إلى اختلاط الحابل بالنابل وإلى رجوع الناس إلى من ليس أهلا لأن يقع إليه، فيقع نعم ما لا يحمد عقباه. فالتساهل في أمور الدين لا يقل خطورة عن الغلو، بل هو ربما شر منه. ولهذا يقول الله تعالى: والله يريد أن يتوب عليكم كل الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. والمتساهلون الذين يصفون المتمسكين بالدين والوسطية بأنهم متشددون وغلاة ومتطرفون. ربما يقول بعضهم إن الدين يسر، يريد بذلك التحلل من الشرائع. ونعم الدين يسر في تشريعاته ورخصه الشرعية، ويشرع لكل حالة ما يناسبها، لا أنه يسر في التحلل من الإسلام، فهذا ليس يسرا أو من تيسير الله، وإنما هو حرج وإثم. والنبي صلى الله عليه وسلم ما خير بين أمرين اختار أيسرهما ما لم يكن إثما. فالتيسير الذي يوقع في الإثم هو خروج عن سمات الدين وهديه، وشرور نعم فيه عظيمة، كما ذكر ذلك العلامة الفوزان
حفظه الله، وذكر بأن من يصف المتمسك بأنه متشدد، ويصف المتمسكين بالدين وبالعقيدة الصحيحة بأنه متطرف وصاحب غلو، هذا واقع في خطأ ليس بالهين. نعم، فالحمد لله أن الله عز وجل لم يجعل هؤلاء أي أهل الإفراط ولا هؤلاء أي أهل التفريط هم الذين يرجع إليهم في هذا الباب، فإنما المرجع في هذا الباب هو نعم كتاب وسنة على ما وافق منهج السلف، ومن نطق بذلك أي بالكتاب والسنة واتبع منهج السلف هو من يكون على الحق والهدى، وهو الذي يجب الإصغاء إليه واتباعه، وفي ذلك البعد كل البعد عن الوقوع في الفتن. ولو أن الناس تمسكوا بأقوال علمائهم علماء السنة الناصحين لما وقع ما وقع من الشرور. وإلى هنا، ونسأل الله العظيم أن يتولنا في الدنيا والآخرة، وأن يقينا شر الفتن وأهلها، وأن يحفظ البلاد والعباد حكاما ومحكمين. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.